اني طالب من صرت اخذ دروس، اني مو طالب علم، طالب اعيش. دارس افكار المجالس من زمان، وفاهم السيرة بوقت كانت قريش. الله الله. اني طالب بس عشت عمري بقيام، وماكو خير قال لي ساعة جلوس. اني والحسرات جبناها امتحان، عشت راسي برغم اخذ هالدروس. اذن اكفر باللغة الخلتنا هيج، تقدم الفاعل الفوقاني يدوس. يا حيل. وداحظ الفكرة نيوتن بالاساس، الجاذبية الصدق لاصحاب الفلوس. يا الله تمام. داحظ الفكرة نيوتن بالاساس، نعم، الجاذبية الصدق لاصحاب الفلوس. وانا اشكك بالجبر، لا مو صحيح، يلعب بكيفه ويحط على الفكرة قوس. وكذبة صدقناها بإحياء الكتاب، بمجهر ندور الطيبين النفوس. الله. كذبة صدقناها بإحياء الكتاب، بمجهر ندور الطيبين النفوس. اي والله قليلي. والزراعة كانت تتغذى البلاد، بحقد بدلوها وبيوم عبوس. والمناخ المعتدل هم عوجوه، صحيح، صار بركان وحرك كل الطقوس. صح اخذنا الدين بس مرينا بيه مثل مرة زوبعة وعابر سبيل. قالوا الدين اللي يصحح كل مسار ويعدل الميزان ويداوي العليل، بس تركناه بسبب احكي عليك، واني متعود اسولف بالدليل. تركناه الناس صانوه بزمان، وعلي يعيل خيولهم للهنصهيل. واحنا باسم الدين خزينا العراق، خزينا الامه كلها. احنا باسم الدين خزينا العراق. اي والله. اتشان بالبلدان ما عنده مثيل. يا الله. لا تسولف لي بحضاره، لا وين، لا تسولف لي بحضاره وكفها هاي. نعم. اني عند اطفال ماكلها الوجع، اي ترى الثورة المجنح كذبة بيه. نعم. مشرع الجنحان والغيرة نزع. نعم. قاعد ببابل، ايه، قاعد ببابل واطفالي تموت. نعم. والسوق اوروبا ايش كثر راح ورجع. الله. قاعد ببابل واطفالي تموت، والسوق اوروبا ايش كثر راح ورجع. اي والله.